السلام عليكم ورحمة الله. كيف أنتم يا أحبائي؟ ندرس في وحدة الأولى حكاية، خطبة، حوار، منظومة، قصة مصورة. حكاية، خطبة، حوار، منظومة، قصة مصورة. اليوم ندرس الوحدة الثانية. الوحدة الثانية. العلم نور. العلم نور. العلم نور. All of you take your textbook. انظر هذه الصورة. انظر هذه صورة. ماذا ترون في الصورة؟ ماذا ترون في الصورة؟ What you see in the picture? What you see in the picture? What you see? ينام الولد. ينام الولد. هل تفهم؟ ماذا يحلم الولد؟ ماذا يحلم الولد؟ What the child dreams of? What the child dreams of? ما معنى حلم؟ dream. يحلم الولد مناظر السماء. يحلم الولد مناظر السماء. أين يروح الولد؟ أين يروح الولد؟ يروح الولد إلى العليا. يروح الولد إلى العليا. ما رسالة هذه السورة؟ ما رسالة هذه السورة؟ What message does the picture gives? What message does the picture gives? What? تسعى جاهدين لتحقيق رغبتنا. تسعى جاهدين لتحقيق رغبتنا. هل تفهم؟ ماذا ترون في الصورة؟ ينام الولد. ماذا يحلم الولد؟ يحلم الولد مناظر السماء. ما معنى السماء؟ sky. أين يروح الولد؟ أين يروح الولد؟ يروح الولد إلى العليا. يروح الولد إلى العليا. ما رسالة هذه السورة؟ تسعى جاهدين لتحقيق رغبتنا. تسعى جاهدين لتحقيق رغبتنا. هل تفهم المعنى؟ انظر هذه سورة. نعم. Yes. The next page 29. نقرأ ونفهم. نقرأ ونفهم. لا تحزني يا ماما. لا تحزني يا ماما. رجعت المرأة من صفة المدرسة قابلة يد ابنها وهي حزينة جدا، وكانت تفكر في قول ناظر المدرسة: ابنك كسلان، هو متحلف في الدراسة. أثر هذا القول في قلب الأم. لا تحزني يا ماما. Don't cry mom. Don't cry mom. لا تحزني يا ماما.
don't cry, mom. رجعت المرأة من صفة المدرسة قابلة يد ابنها. By holding the hands, my son, the woman left from the class. By holding the hands of my son, the woman left from the class. وهي حزينة جدا. She is very sad. وكانت تفكر في قول ناظر المدرسة. She thinks about the words of principal. ابنك كسلان. Your son is lazy. هو متخلف في الدراسة. He is backward in his studies. أثر هذا القول في قلب الأم. These words influenced by the mother's heart. لا تحزني يا ماما. Don't cry. رجعت المرأة من صفة المدرسة قابلة يد ابنها. By holding the hands of my son, the woman left from the class. وهي حزينة جدا. She is very sad. وكانت تفكر في قول ناظر المدرسة. She thinks about the words of principal. ابنك كسلان. Your son is lazy. هو متخلف في الدراسة. He is backward in his studies. أثر هذا القول في قلب الأم. This word influenced by the mother's heart. هل تفهم المعنى؟ نعم. ما معنى ناظر المدرسة؟ principal. عريف المدرسة school leader. عريف الصف class leader. هل تفهم؟ نعم. The next. وفي الطريق كان الولد لأمه. لا تحزني يا ماما. سأدرس في البيت. نبل قلب الأم وزالت الدموع في عينها. وقالت يا بني سأعلمك جيدا فستصير عالما مشهورا. وفي الطريق قال الولد لأمه. On the way, boy said to his mother. On the way, boy said to his mother. لا تحزني يا ماما. Don't cry, mom. لا تحزني يا ماما. Don't cry, mom. سأدرس في البيت. I will study at home. سأدرس في البيت. I will study at home. نبل قلب الأم وسالت الدموع من عينها. From falsehood, tears comes out from her eyes. وقالت, she said, يا بني سأعلمك جيدا فتصير عالما مشهورا. I will teach you and make you a famous scientist. I will teach you and make you a famous scientist. مرة. وفي الطريق قال الولد لأمه. On the way, boy said to his mother, لا تحزني يا ماما. Don't cry, mom. سأدرس في البيت. I will study at home. نبل قلب الأم وسالت الدموع من عينيها. Mom felt sad. Tears comes out from her eyes. وقالت, she said, يا بني سأعلمك جيدا فتصير عالما مشهورا. I will teach you and make you a famous scientist. هل تفهم؟ نعم. مضت الأيام. قال الولد أكثر أوقاته مفكرا في الاكتشاف والاختراع. يوما صارت أمه مريضة واشتد مرضها ونقلت إلى المستشفى. نصحها الطبيب بعملية جراحية فورا. مضت الأيام.
Mamana yawm jam' ayyam. Yawmun jam' ayyam. Yawmun jam' ayyam. Day. Malatil ayyam. After few days. قضى الولد أكثر أوقاته مفكرا في اكتشاف والاختراع. Boy always think about his research. Boy always think about his research. يوما صارت أمه مريضة. One day his mother became patient. واشتد مرضها ونقلت مستشفى. When his disease became severe, he shifted to hospital. نصحها الطبيب بعملية جراحية فورا. Doctor said immediately operation is needed. malatil ayyam. After few days. قضى الولد أكثر أوقاته مفكرا في اكتشاف والاختراع. Boy always think about his research. يوما صارت أمه مريضة. One day his mother became patient. واشتد مرضها ونقلت إلى المستشفى. When the disease became severe, they shifted to hospital. Mamana mustashfa, hospital. Tobibi, doctor. Tobibi, doctor. Mustashfa, hospital. نصحها الطبيب بعملية جراحية فورا. Doctor said immediate operation is needed. Immediate operation is needed. عملية جراحية operation. عملية جراحية operation. هل تفهم المعنى؟ هذه الفكرة؟ نعم. Yes. The next page. فوافقت ولكن بعد برهة رجع الطبيب وقال أنا آسف حاليا لا نقدر على جراحتي لعدم الياء الكافي. سنجري الجراحة بكرة. بعد برهة دخل الولد إلى غرفة الطبيب فدار بينهما حوار. فوافقت. They agree. ولكن بعد برهة رجع الطبيب وقال After some time doctor come back and said. After some time doctor come back and said أنا آسف حاليا لا تقدر على جراحتي لعدم الياء الكافي. I am sorry. Operation is postponed due to lack of. سنجري الجراحة بكرة. We will conduct operation at early morning. بعد برهة دخل الولد إلى غرفة الطبيب. After some time boy entered to the doctor's room. فدار بينهما حوار. And a conversation held between them. مرة فوافقت. They agree. ولكن بعد برهة رجع الطبيب وقال After some time doctor come back and said. After some time doctor come back and said أنا آسف حاليا لا تقدر على جراحتي لعدم الياء الكافي. I am sorry. Operation is postponed due to lack of light. سنجري جراحة بكرة. We will conduct operation at early morning. بعد برهة دخل الولد إلى غرفة الطبيب. After some time boy entered to the doctor's room. دار بينهما حوار. And a conversation held between them. أنا آسف. I am sorry. أنا آسف. I am sorry.
غرفة روم غرفة روم هل تفهم؟ نعم نقرأ الحوار ونكمل نقرأ الحوار ونكمل ما معنى حوار؟ conversation نقرأ الحوار الولد الطبيب يجري الحوار بين الولد الطبيب نعم اقرأ الولد حياك الله يا سيدي حياك الله يا سيدي طبيب الله يحييك الله يحييك الولد أي جملة اقرأ أي جملة yes كيف حال أمي يا سيدي كيف حال أمي يا سيدي طبيب لا تخف هي تشعر بالراحة لا تخف هي تشعر بالراحة ولد متى تجري عملية الجراحية متى تجري لعملية الجراحية طبيب بكرة في الساعة 8 صباحا في الساعة 8 صباحا ولد لو سمحت أنا أصاحب أمي في الليلة أنا أصاحب أمي في ليلة طبيب نعم ولد شكرا يا سيدي طبيب أي جملة أي جملة قل yes اتصل بي عند الحاجة اتصل بي عند الحاجة ولد أين تكون طبيب في غرفة الانتشار ولد شكرا طبيب عفوا أتفهموا؟ نعم انظر ولد حياك الله يا سيدي may Allah bless you حياك الله يا سيدي may Allah bless you طبيب الله يحييك may Allah bless you ولد كيف حال أمي يا سيدي what is the situation of my mother what is the situation of my mother طبيب لا تخف هي تشعر بالراحة don't worry she is okay don't worry she is okay ولد متى تجري لعملية الجراحية when we can conduct the operation when we can conduct the operation طبيب بكرة في الساعة 8 صباحا tomorrow morning 8 o'clock tomorrow morning 8 o'clock ولد لو سمحت أنا أصاحب أمي في الليلة please can I stay with my mother this night please can I stay with my mother this night طبيب نعم yes الولد شكرا يا سيدي thanks طبيب أي جملة أي جملة اتصل بي عند الحاجة اتصل بي عند الحاجة if any need you can contact me if any need you can contact me ولد أين تكون أين تكون where is she where is she طبيب في غرفة الانتشار في غرفة الانتشار at consulting room at consulting room ولد شكرا طبيب عفوا ولد حياك الله يا سيدي طبيب الله يحييك ولد كيف حال أمي يا سيدي طبيب لا تخف هي تشعر بالراحة ولد متى تجري عملية الجراحية طبيب بكرة في الساعة 8 صباحا ولد لو سمحت أنا أصاحب أمي في الليل طبيب نعم
الولد شكرا يا سيدي. طبيب اتصل بي عند الحاجة. ولد أين تكون؟ طبيب في غرفة الانتشار. ولد شكرا. طبيب عفوا. اكتب في دفاتركم. هل تفهم هذا العبارة؟ نعم مولا. نعم. This. The next page. بات الولد منتظرا شروق الشمس ولن ينم في تلك الليلة. فكر في نفسه لو كان الضياء هذا الليل لتمت جراحة حاليا وفي تلك الليلة. كتب الولد مفكرا. بات الولد منتظرا شروق الشمس. The boy wait for the sunrise. The boy wait for the sunrise. ولن ينم في تلك الليلة. Do not sleep at that night. Do not sleep at that night. فكر في نفسه. He think himself. فكر في نفسه. He think himself. لو كان الضياء هذا الليل لتمت جراحة حاليا. If it had been light tonight, the operation would have been completed by now. If it had been light tonight, the operation would have been completed by now. كتب الولد مفكرا. He wrote a diary on the night. He wrote a diary on the night. مرة. بات الولد منتظرا شروق الشمس. The boy wait for the sunrise. فلا ينام في تلك الليلة. Do not sleep at that night. فكر في نفسه. He think himself. He think himself. لو كان الضياء هذا الليل لتمت جراحة حاليا. If it had been light tonight, the operation would have been completed by now. كتب الولد مفكرا. He wrote a diary on that night. هل تفهم؟ نعم. ما معنى مفكرة؟ مفكرة means diary. مفكرة diary. نقرأ ونفهم. لا سبيل إلا الدعاء. لا سبيل إلا الدعاء. 20 11 1860 ميلادية. 20 11 1860 ميلادية. اليوم يوم الحزن في حياتي. اليوم يوم الحزن في حياتي. أمي مريضة لها ألم شديد لن يقدر الطبيب ولا إجراح جراحيتي لعدم الضياء الكافي. لا أدري ماذا سيحدث غدا. ما حل هذه المشكلة. أمي حنون هي كبدي وروحي. لا أنسى هذا اليوم أبدا. لا سبيل إلا الدعاء. لا سبيل إلا الدعاء. Pray is the only option. Pray is the only option. اليوم يوم الحزن في حياتي. Today is painful day. Today is painful day. أمي مريضة. My mom is patient. My mom is patient. لها ألم شديد. She have pain. She have pain. لن يقدر الطبيب إلى إجراح جراحيتي لعدم الضياء الكافي. Due to take off flight, operation is postponed. لا أدري ماذا سيحدث غدا. I don't know what happened tomorrow. I don't know what happened tomorrow. ما حل هذه المشكلة. What is the situation of this problem? ما حل هذه المشكلة. What is the solution of this problem?
Ummi Hanun, my lovely mom. Hiya kabidi wa ruhi, my soul. La ansa hadal yawm abadan. Do not forget this day. La sabila illa dua. Pray is the only option. Maratan, al yawmu yawmul husni fi hayati. Today is a painful day. Ummi marilatun. My mom is patient. Laha alamun shadidun. She have pain. لن يقدر الطبيب على إجراح الجراحة لعدم الياء الكافي. Due to take off light, operation is postponed. لا أدري ماذا سيحدث غدا. I don't know what happened tomorrow. ما حل هذه المشكلة. What is the solution of this problem? Ummi Hanun, my lovely mom. هي كبدي وروحي, my soul. لا أنسى هذا اليوم أبدا. I do not forget me. I don't forget his day. لا سبيل إلا الدعاء. Pray is the only option. هل تفهم المعنى؟ نعم. مفكرة means diary. مفكرة diary. The next. اشتغل هذا الشاب في مختبره ليل نهارا واستمر في محاولته على اختراع المصباح الكهربائي. اشتغل هذا الشاب في مختبره ليل نهارا. He worked day and night in workshop. He worked day and night in workshop. واستمر في محاولته على اختراع المصباح الكهربائي. He worked hard from the invention of bulb. Invention of bulb. مرتين. اشتغل هذا الشاب في مختبره ليل نهارا. He worked day and night in workshop. واستمر في محاولته على اختراع المصباح الكهربائي. He worked hard from the invention of bulb. ذات يوم سمع الناس صياحا من مختبره واجتمعوا حوله. أعجبهم ما شاهدوا. مصباح الكهرباء يضيء. فرح الشاب وفرح الجميع. ذات يوم سمع الناس صياحا من مختبره. One day people heard a laugh from his lap. واجتمعوا حوله. They gathered around him. أعجبهم ما شاهدوا. They were amazed at what they saw. مصباح الكهرباء يضيء. The electric bulb glows. The electric bulb glows. فرح الشاب وفرح الجميع. And everyone was happy. مرتين. ذات يوم سمع الناس صياحا من مختبره. One day people heard a laugh from his lab. واجتمعوا حوله. They gathered around him. أعجبهم ما شاهدوا. They were amazed at what they saw. مصباح الكهرباء يضيء. The electric bulb glows. فرح الشاب وفرح الجميع. And everyone was happy. طلابي هل تعرفون من كان هذا الشاب؟ من كان هذا الشاب؟ قل. نعم هو توماس ألفا أديسون. Students, do you know who is the young man? Who is the young man? Yes. All of you say. Yes, he is Thomas Alva Edison. Thomas Alva Edison. هل تفهمون؟ نعم. ألفاظ جديدة في هذا الدرس. ناظر المدرسة. Headmaster. دموع tears. كسل lazy. مريضة patient. عالم مشهور famous scientist. عملية جراحية operation. بكرة tomorrow. غرفة الانتشار consulting room.
مصباح الكهربائي electric bulb. طلابي هل تفهمون هذا اليوم الدرس؟ نعم أو لا؟ نعم. يجب أنشطة الدراسية في دفاتركم. أتمنى لكم بخير. إلى اللقاء إن شاء الله.